فحالك، سير فحالك. كارثه. يعني كيف كتشوفوا معنا، يعني رئيس المركزية ورئيس مركزية مركز القضائي، كيف كتشوفوا معنا هنا بمدينة المحمدية منطقة الشلالات. كيف كتشوفوا معنا هنايا، صراحة هادشي خطير جدا اللي كنشوفوا الان، حجز ما يناهز على تقريبا اطنان من اللحوم الفاسده. كيف كتشوفوا معنا، انتم كتشوفوا معنا. حاله كارثية. دابا هذا اش فيه ما يتكال؟ هذا انتم كتشوفوا لا توجد فيه معايير صحية ابدا، انتم كتشوفوا. يعني عدد ديال الفريقوات اللي كان كيخزن فيهم هاد رؤوس البقر والاغنام، هادشي راه كيضر في الخاطر صراحة، وهادشي راه خطير جدا. شوفوا واش كتوكلوا لوليداتكم، شوفوا واش كتاكلوا في بعض المطاعم اللي هي غير مرخصة بتاتا. كيف كتشوفوا معنا انتم على حاله، يعني حاله كارثية كارثية انتم. يعني هذا الراس هذا يعني عنده مده طويلة تقريبا، هذا تقريبا عنده شي سنتين تقريبا. شوفوا على حاله اش بقى فيه ما يتكال هنايا، بقى فيه ما يتكال، يعني لا توجد فيه معايير صحية ابدا. هذا السيد هذا اللي كان هنا بهذا المنزل ديالو اللي كيخزن هاد الكارثة، كارثة عظمى صراحة، لولا مجهودات جبارة ديال رجال الدرك الملكي اللي قاموا بهذا الواجب صراحة، واجب وطني وترفع لهم القبعة. يعني صراحة يعني يقظه وتجربه في الميدان. انتم شوفوا علاش طاحوا على واحد كيبيع اللحوم الفاسدة هنا بمنطقة الشلالات بالمحمديه. كيف كتشوفوا معنا انتم، شوفوا على حاله صراحة. يعني هاد الناس واش ما كيخافوش الله؟ هاد الناس واش ما عندهمش انسانيه؟ ما في قلوبهمش الرحمة؟ واش هو غادي يقدر يوكل هاد الشيء لوليداتو؟ ابدا. ولكن علاش يوكلوا الوليدات المجتمع او المجتمع بكامله؟ يعني هاد الشيء خطير اللي كنشوفوا الان. انتم شوفوا الشحمه، هي الشحمه هي كذلك. انتم شوفوا عدد الكيلوات ديال الشحوم البيضاء، شوفوا على حالها. الغريب في الامر وهو هذا الراس هذا، انتم شحال عنده ديال المدة هو في فريغو؟ تقريبا هذا غتكون عنده واحد سنتين او 3 سنوات هو في فريغو. انتم شوفوا على حاله، يعني حتى اللون ديالو باهت، باهت. انتم شوفوا على حاله، انتم شوفوا. يعني اللحوم فاسدة تم عثور عليها في هذا المنزل هذا اللي هو منزل حديث البنية التحتية ديالو في المشروع يعني ديال الشلالات. انتم كتشوفوا ومجهود كبير قامت به العناصر بعد المطارده وتتبع خطوة بخطوة حتى وصلوا لهذه الكارثة اللي هي كارثة صراحة لم يعرفها مجال مدينة المحمدية منذ سنوات. يعني الساكنة كتشوفوها حتى هي كلها خارجه هنايا، يعني ذعر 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 ذعر. الساكنة هنايا تفاجئوا تصدموا بهاد الكمية الهائلة اللي صدرات من هذا المنزل هذا بعد مجهود كبير ديال رجال الدرك الملكي. ودائما كنشوفوا رئيس المركزية واقف على قدم وساق. صراحة مجهود كبير قام به رئيس المركزية الدرك الملكي الشلالات، يعني صراحة ترفع له القبعة صراحة، انجاز كبير كبير من القلب ديالهم ومن الحيطة والحذر ومن تامين المنطقة من بعد المخالفين. هانتوما شوفوا مازال كنشوفوا يعني فريقوات كيهبطوا، هانتوما شوفوا من المنزل، هانتوما شوفوا فين كيتم تخزين هاد اللحوم الفاسده، هانتوما كتشوفوا. انا واحد كيوكل بنادم يخرج ويصف، الله ياخذ حق هذا السيد. على مشاهدينا الكرام، الناس مخلوعين، كلشي خارج، الساكنة خارجين، الجيران خارجين، والجيران ديالو كرهوه. الجيران تيقول لك هذا مجرم خاصو الحبس، راه مجرم. شوف غير الاخوان، شوف هذا ديال الحب هذا الاخوان. كيف كتشوفوا معنا يعني هذه مادة حمراء، يعني كيف كتشوفوا معنا مدمومه اللي كتلاع على اللحم، صباغه بانه راه إذن بعد إتمام المهمة التي قضاها رجال العناصر الدرك الملكي بمنطقة الشلالات، يعني تواجد جميع العناصر ورؤساء الدرك الملكي هنا بمنطقة الشلالات، مركز القضائي ومركز تراب الشلالات، بعد تتبع وإجراءات أمنية من طرف العناصر تم العثور وكشف حجم كبير من الرؤوس البقر والأغنام، والتي يتم رصدها ويتم جمعها ويتم إجلاؤها من طرف العناصر الدرك الملكي الآن بمدينة المحمدية. كيف كتشوفوا معنا يعني محجوز كبير كبير جدا، لا تصدق ما ترى صراحة. كيف كتشوفوا معنا.